شاء الله فامي، نتمنى كاملين تكونوا بخير. المهم من بعد ما كنا درنا اسك في الانستغرام كانوا الاسئله ديالكم. اش غنقول لكم؟ فوق 300 سؤال، داكشي اللي ما خلانيش نقد نجاوب كاع الاسئله وما خلانيش نجاوب على الاسئله ديالكم كاملين. بيان سور ما غاديش نقد ندير فوق من 300 ستوري باش نجاوب على لي كيسيون ديالكم كاملين. داكشي علاش اختارينا نديرو فيديو في اليوتيوب. اول حاجه قبل ما نبدا نجاوب على الاسئله ديالكم، كاينه اسئله اللي كيتعاودوا بزاف اللي هما: كيفاش مشيتي لاوكرانيا؟ واش عندكم لاجونس؟ شنو هما الوثائق؟ شنو هو البري ديال لاني بريباراتوار؟ شنو هما لي فري اللي كيخصو كاملين ما بين الوثائق لانفيتاسيون؟ يعني حتى كتجي لاوكرانيا. هادشي علاش كنقول لكم غتفرجوا لهذا الفيديو هذا اللي غيطلع لكم هنايا ولا هبطوا الديسكريبسيون، غتلقى البروسيدور من ا حتى زد داخل في هذا الفيديو هذا. كيفاش كدير شنو هما الورق اللي غيخصك، كيفاش كدير الانسكريبسيون، باش كتاخذ لانفيتاسيون، كيفاش كتدفع الفيزا حتى كتوصل لاوكرانيا. هذا هو اول حاجه غديروا. نبداو على بركه الله. اول سؤال كيقول: واش سهله اللغه الروسيه؟ شوف، اي لغه ما سهله ما صعيبه، ما نقدروا نقولوا عليها لا سهله لا صعيبه. الا كانت عندك الاراده انك تتعلم ليها راه بيان سور غادي تولي سهله، ولكن غتعلم ليها في واحد الوقت وجيز. ما عدا ما كنتيش حامل هذه اللغه راه غتتعلمها في واحد الوقت طويل. يعني الا درتي في راسك شي حاجه راه غتتعلم ليها. شحال كيخلصوا في العام في الجامعه ديال الميديسين؟ دابا اوكرانيا كيفاش يعني السيستم ديالها؟ اوكرانيا فيها بزاف ديال المدن، وكل مدينه وكي كتعتبر كاين المدن الصغار وكاين المدن الكبار. هذوك المدن الصغار كيكون فيهم البخي ديال ماشي غير الميديسين، البخي ديال كاع لي سبيسياليتي كيكون شويه طايح. علاش؟ حيت كتكون المدينه صغيره، كتكون ما فيهاش بزاف ديال الحوايج. نعطيو اكزومبل، مثلا نقارنوا زاباروجي ولا دنيبرو مع خاركوف الثمن ديال الميديسين غالي، كيكون مثلا من 400 من 4000 دولار حتى 4800 دولار. في المدن الاخرين كتلقى الميديسين ولا لا فارماسي كتلقاها دايره 3300 دولار. شي على فرق. هادشي هو اللي كيلعب في الثمن ديال لي سبيسياليتي. يعني كيكون الفرق في المدن. واش الناس ديال القانون كيمشيو يكملوا قرايتهم تما؟ الا كان نعم شنو اللي خاص؟ القانون في اوكرانيا ماشي هو القانون في المغرب، يعني مختلف. دونك الا كنتي غادي تقرا القانون اللي كيكون هنا في اوكرانيا راه بيان سور الدبلوم اللي غتدير المغرب ما غاديش يكون مقبول. ما عدا الا كنتي غادي تقرا الدروا انترناسيونال اللي كيكون داخل في الدومين ايكونوميك واللي غادي تقراه في اليونيفرسيتي ديكونومي. يعني كتقرا من الاحسن يا اما تقرا دروا انترناسيونال ولا تقرا البيزنس ادمينستريشن ولا لي ريلاسيون انترناسيونال. عندي باك اداب، واش يمكن لي نجي نقرا تما؟ بيان سور يمكن لك تجي تقرا هنايا. باك اداب شنو يمكن لي يدير؟ يمكن لي يدير لي سبيسياليتي ايكونوميك، يمكن لي يدير كيما قلت لك ريلاسيون انترناسيونال، بيزنس ادمينستريشن، انفيرميري. بزاف ديال لي سبيسياليتي اللي تقد تدير. انا عندي هاد العام بروميير اني في لافاك كنقرا انجليش. واش يمكن لي نكمل قرايتي في اوكرانيا؟ يمكن لك تكمل قرايتك في اوكرانيا بشرط انك تعاود ازيرو. ما حد ما عندك حتى دبلوم جامعي ما غاديش يمكن لك تقرا. مثلا تقول لي انا عندي بروميير اني فاليديت السيمستر 1 و 2، واش يمكن لي نجي نكمل قرايتي؟ ما غاديش يمكن لك تجي تكمل على داك اس 1 و اس 2. غير يخص ضروري يكون عندك دبلوم جامعي. يعني ما تقولش لي عندي دبلوم خويا قريته في واحد المدرسه بريفي واش يمكن لي نجي نكمل القرايه اذا ما كانش داك الدبلوم. يعني اكريديتي با ليطا راه ما يمكن لك تجي تكمل به القرايه هنا. بالنسبه للسكن تما واش ضروري يكون عائله ولا غير نضم راسي؟ عرفتي هذا السؤال هذا مرضني. باش نتفاهم، فرنسا المهم الدول الاوروبيه كيقول لك خص يكون عندك شي واحد اللي يضمنك، اللي غارون اللي يدير غارون تما. اوكرانيا ما خاص يكون عندك حتى شي واحد هنايا اللي كيضمنك، هو الاجونس حنايا اللي كنجيبوك هنايا. وما كيخصك يكون عندك حتى شي واحد هنايا كما قلت. وكنتو قلتوا لي نفهمكم القضيه ديال قلت لكم خاص اللي يضمنك خصو يكون في المغرب. كيدير لكم واحد الوثيقه كتسمى بريزون شارج. هذيك الوثيقه كتمشي كتكاليزا. شنو كيكون مكتوب فيها؟ كيكون مكتوب فيها مثلا الاب ديالك دار لك الكارو، يعني دار لك البريزون شارج. كيكون كاتب فيها انا الموقع اسفله الاب ديال التلميذ كان تكلف بالتكاليف ديال الدراسه والسفر وكاع داكشي اللي غيخصو، وكتديها كتكاليزا باش كتدفعها في القنصليه باش كتاخذ الفيزا ديالك. هذا الشيء هو اللي قلت لكم زعما اللي عنيت به. خاص اللي يضمنك، يعني ما خاصش يكون شي واحد هنايا اللي غيضمنك. كي غدير ليها شي واحد في اوكرانيا خاص يضمنك، ما خاص يكون عندك حتى شي واحد من العائله هنا.
خاص يكون عندك في المغرب ويكون من العائله ديالك باش يتكلف بك. ندوزو الا بغيت نقرا بالفرنسي واش خاصني اتيستاسيون لونغ فرونسيز؟ لا، ما غاديش يخصك اتيستاسيون اوكرانيه، ما غادي يخصك حتى شي اتيستاسيون اللي كتبين على انك كتقن ديك اللغه اللي باغي تقرا بها. مثلا لونغلي ما غاديش يخصك اتيستاسيون لونغلي، غير هو كدوز تيست كيشوفوا النيفو د لونغ ديالك فين واصل. ديبلوم تكنيسيان سبيسياليزي اون ديفلوبمون انفورماتيك اس تي كاين. باش نشرح لكم وغادي نطول شويه هاد الباراغراف. الناس اللي عندهم لوف بي بي تي يمكن لكم تجيو تقراو هنايا. عندكم مثلا ديبلوم تكنيسيان سبيسياليزي، ما كنهضرش على الناس اللي بنيفو باك، خص يكون عندك الباك وتكون تكنيسيان سبيسياليزي. يمكن لك تجي تكمل هنايا ليسونس ولا دوز سيكل دانجينيور. يعني اصحاب لوف بي تي يمكن لكم تجيو تكملوا القرايه ديالكم هنايا. السؤال كيقول الا بغيتي تمشي تكمل تما إلى شهر وشنو كيخصك؟ ها اللي قلنا. قلت لكم اول حاجه غادي خصكم تفرجوا الفيديو اللي كيشرح البروسيدور من ا حتى زد، وإلى شهر كتمشي كتكمل. كتبدا لانسكريبسيون من شهر 6 وكتبقى العام كامل، يعني 7 8 شهر 12 شهر 1، حيتاش كيكونوا دو سيكل دانسكريبسيون. كتكون السيسيون الاولى كتكون من شهر 6 حتى شهر 9، يعني كتبقى تجي فوق ما بغيتي. حيتاش لاني بريباراتوار تقد تجي فوق ما بغيتي وتبدا لاني بريباراتوار، تقد تجي حتى في شهر 1 وتقرا 8 شهور ديالك. يعني ما كيكونش شي وقت محدد ديال لانسكريبسيون. مثلا انت دفعتي لي زيكول بقيتي كتسنى الريبونس ديالهم باش تقرا فيهم، ما جاوباتك حتى ايكول وما تقبلتي حتى شي ايكول، وكتشوف ان وصلتي شهر 12. شهر 12 يمكن لك تدفع وتجي تقرا لاني بريباراتوار. بغيت نسولك واش لا بغيتي تخدم وتقرا، ممكن بغيت نعرف عندي خدمه دويسه غادي باش نفهمكم ان اوكرانيا الا بغيتي تخدم خاص يكون عندك بيرمي دو طرافاي كتاخذو من عند القنصليه. وكاع نقولوا ها انت خديتي هاد بيرمي دو طرافاي خاصك تلقى خدمه. واوكرانيا ما بين الدول اللي النسبه ديال لي جون عندهم طالع. نقدر نقول لك تقدر تلقى خدمه في لي سونطر دابيل الا كانت عندك لونغلي، كانت عندك فرونسي. كاينين لي سونطر دابيل ديال العربيه، المهم انت وزهرك كتمشي كدوز اونتروتيان وكتشوف الزهر ديالك. يعني كتقول لي مثلا تجي تخدم في ريستورون، تخدم فوندور، تخدم كذا كذا، راه خاصك يكون عندك اول حاجه اللونغ. قلتي باك اداب ما يمكنش ندير به ميديسين، وتقدر تقول لنا شنو نقدروا به. باك اداب راه كما قلت لكم تقدروا تقراو به ليكونومي، تقدروا تقراو به لي لونغ، تقدروا ديروا به سبيسياليتي اللي ذكرت. بالنسبه لي زيكول دانجينيور واش كاينين تماك وشحال عام تقدر تمشي؟ اي ايكول دانجينيور اي سبيسياليتي تحلك على راسك كاينه في اوكرانيا. وشحال من عام كتقرا؟ 5 سنين. انجينيور باين راه كتقرا 5 سنين. باش نجاوب على هذا السؤال، الناس كيسولوني خويا راه بغيت نجي نقرا تما غير واحد عامين ولا 3 سنين. ما يمكنش. اقل حاجه يمكن تقرا هي 4 سنين اللي هي كتسمى باشلر. هذه اقل حاجه هي 4 سنين. مصاريف ديال الكرا واش لازونس اللي كتكلف بهم بالنسبه لي ستودون اللي كيكونوا باغيين يجيو كاين اللي كيقول لك ما بغيتش نسكن في السيتي، مع العلم ان لي سيتي غنشرح لكم هذه القضيه. لي سيتي كيكونوا فيهم لي فاريون، كيكون العادي، كيكون الموين، وكيكون دولوكس. وكتخلص انت على حساب الجيب ديالك، يعني كتخلص على حساب اين نوع بغيتي. موين راه موين كيكونوا 3 بيرسون بار شومبر، كتكون الكوزينه طواليت الدوش كيكون بوبليك يعني متشارك. كاملين كيكون فيهم سيستم سيكوريزي، يعني كيكونوا فيه الكاميرا، كيكون فيه الناس اللي مكلف به، كيكون السيكوريتي. الموين كيفاش كنقول لكم. وحاجه واحده اخرى، لي سيتي كيكونوا مختلفين في حاجه واحده اخرى، انهم واش قريب للجامعه، واش ملاصق للجامعه، واش بعيد على الجامعه. ابعد حي جامعه راه كيكون 15 دقيقه، واللي قريب راه كيكون 5 دقائق، واللي كيكون ملاصق مع الجامعه. وكاين دولوكس كيتكون الطواليت والدوش عندك في الشومبر، وكيكونوا غير جوج د الناس في الشومبر. هاد اللوكس كيكون غالي. بالنسبه لي بري ما نقدرش نقولهم هنايا في الفيديو حيت مازال ما عارفينش هاد العام هادو لي بري ديالهم شحال دايرين. اون فوا تانونساو جيو سولوني نقول لكم لي بري. وتا بالنسبه لاني بريباراتوار على حسب الجامعه، حيت كاينين الجامعات الصغار، كاينين الجامعات الكبار، كاين الجامعات اللي قدام معروفين، كاين الجامعات اللي يلاه جداد،
كاين الجامعات اللي في السونتر في وكاين الجامعات اللي برا لافي، وهذا هو اللي كيلعب في الثمن ديالهم. يعني أنا لاني بريباراتوار كتبدا من 2300 دولار. 2300 دولار داخل فيها كلشي، يعني قرايه، السكنه، كارت سيجور، دوسي ميديكال، لاسيغونس، كاع داكشي كامل، حتى ل 3000 دولار. 3000 دولار كتكون الجامعه في السونتر في وكيكون سيتي دلوكس. واخا تكون 10 اللي جبتي نقدر نكمل في اوكرانيا، تقدر تجي تكمل في اوكرانيا، ولكن خصك تقرا. يعني ها انت جبتي 10 في الباك، انت راسك ما كانش كيستوعب داكشي اللي كنتي كتقرا في الباك، ولكن جيتي بغيتي تقرا مثلا لانجينيوري، راه خصك تقرا لانجينيوري، دير راسك في الماط، دير كذا. ماشي نقول لك جبتي 10 تجي تقرا وتبقى عاطيها السركيل وما تقراش. راه خص تكون عندك فورماسيون زوينه، راه واخا تاخذ ديبلوم، راه الناس كاينين في المغرب واخدين ديبلوم. شكون اللي كيفرق بيناتهم؟ اللي ناضي من الاخر. راه يكون عندك ديبلوم تاع امريكان، راه ما كنتيش قاري وما كنتيش مفورمي راسك مزيان، راه ما غدير والو في حياتك. راه ماشي الدبلوم اللي كيلعب، راه ليكسبيريونس والنيفو ديتود ديالك هو اللي كيلعب. ممكن باك ليبر جاوبنا عليه. من ناحيه المصروف، الا غتقرا على الهندسه فين ارخص، واش في المغرب ولا في اوكرانيا؟ شكرا. الانجينيوري في المغرب كتبدا من 5 المليون الفوق. الانجينيوري هنايا كتبدا من 1700 دولار الفوق، ماكسيموم 2300 دولار اللي هي لارشيتكتور. يعني لو كنتي باغي تقرا الانجينيوري من الاحسن تجي تقراها هنايا حيت رخيصه. فاش يمشي بنادم يقرا، واش يكري ولا يسكن في الانترنا، واش يسكن بوحدو ولا مع شي واحد؟ واش يسكن بوحدو ولا مع شي واحد؟ السيتي في العالم كامل كيكون عندك بارتنر ديالك في الشومبر، كتكون جوج ولا 3 بيرسون بار شومبر. الا كانت جوج كتكون شومبر صغيره، 3 كتكون شومبر كبيره. واش يسكن في السيتي ولا يسكن بوحدو على حساب نتايا شنو فين غادي ترتاح. مثلا انا 5 سنين وانا ساكن في السيتي ومرتاح فيها. بالنسبه للمنحه الدراسيه، ما يكذب عليكم حتى شي واحد، اوكرانيا ما كتعطيش دي بورس، كيجي كتخلص. هذا العام غنشد الدبلوم ديال الكتريسيتي. واش يمكن نكمل قرايه تما؟ وي يمكن لك تكمل اي دبلوم كنتي شادو في المغرب، يمكن لك تجي تكمل به هنا. انا عندي دبلوم ميكانيك دي ماشين كما قلت لكم او بي بي تي، يمكن لك تجي تكمل القرايه ديالك. واش بصح هذا العام حيدوا ليكيفالونس من المغرب ديال الفارماسي اللي كاينه في خاركوف؟ ما حتى شي جامعه ما تحيدات من ليكيفالونس. الجامعات اللي معترف بهم هما غتلقاهم في الديسكريبسيون، تقريبا شي 299 جامعه معترف بها. الحاجه الوحيده اللي زادوها اخويا هو انك غادي تولي تدوز تيست في المغرب بالنسبه للميديسين، وزادوا هذا العام تاع الفارماسي دوز كتابي بالشفاء. شروط الحصول على الفيزا: السكن فين كيكون، خسارات الشهريات، شحال تقريبا بين الماكله والسكن واللبس وكل شيء. اختي ما يمكنش ليا نجاوبك على هذا السؤال. كل واحد شحال كيخسر، كل واحد شحال كيصرف، كاين اللي يدو خفيفه، كاين اللي يدو ثقيله، كاين اللي كيكونوميزي، كاين اللي ما كيكونوميزيش. ما نقدرش نجاوب بالصراحه. نقدر نجاوبك على الماكله. يعني الماكله ما بين 3000 درهم حتى 2500 درهم. ما نقدرش نقول لك، الا كنتي كتاكل في الدار تقدر تكون كتاكل في الزنقه، تقدر ما تكونش كتاكل كدير وجبه في النهار. ما نقدرش نجاوب على هذا السؤال. السكن، اللبس، كل شيء ما نعرفش شحال غادي تشري الحوايج. السكن، بالنسبه للسكن نقدر نجاوبك حيت السكن على حسب فين غادي تسكن، واش في السونتر في، واش غادي تسكن برا السونتر في، الاستوديو اللي غادي تسكن فيه واش كبير واش صغير. المهم كيبدا من، ما نقدرش نحكم على حسب شنو بغيتي. المهم من 2000 حتى الفوق، كاين حتى 1500 الا كنتي غتشارك. مثلا كاينين دي استوديو اللي دايرين 300 دولار، يمكن لك تشارك مع واحد راه غاديك 150. واش كاينه امكانيه انك تقرا بلونجلي ولا ممكن؟ شنو بالضبط نقدر نقرا تما بلونجلي؟ لي سبيسياليتي تقريبا كاملين كاينين بلونجلي، غير هو لونجلي غاليه شويه على الروسي، زايده تقريبا ب 500 دولار 900 دولار. انا عندي دوك في بيولوجي. الناس ديال لافاك اللي عندهم دوك في البيولوجي الشيمي كذا راه يمكن لكم تجيو تقراو هنايا حيت في المغرب ليغال. المهم اي حاجه ليغال في المغرب راه يمكن لك تجي دير هنا. مثلا عندك البيولوجي في المغرب راه يمكن لك تمشي تدوز الفارماسي وتقرا فيها. حتى هنا يمكن لك تجي، كيكونوا شي ماتيغ اللي كيبقاو خصك تدوزهم باش ما نزرفش عليكم في هذه. مثلا جيتي وعطيتيهم الدوك ديالك كيشوفوهم كيقروا مع داكشي اللي كيقريو، وتقدر تخرج مثلا شي مواد خصك تدوزهم، راك كدوزهم باش فاليد. واش بخي ديال فرنسا على اوكرانيا؟ بيان سور زايد على اوكرانيا. مثلا الميديسين كاينه في دنيبرو،
العام الاول كتخلص 4500 دولار والعام الثاني كتخلص 5500 ولا 5600. الفرنسي غاليه هنايا في اوكرانيا حيتاش ما كايناش. واش بخي ديال الفرنسي جاوبت عليه؟ ممكن تشرح لي نقرا فرونسي بور لا ميديسين واش معترف به في المغرب؟ وين معترف به؟ واش الدبلوم الفرنسي مقبول في المغرب؟ وين مقبول؟ كما جاوبتكم واش كدوز شي تيست؟ بيان سور كدوز تيست الفرنسي، ما خصش يكون عندك يعني اتيستاسيون. كيف جاتك القرايه تما؟ سهله ولا صعيبه؟ سهله بغيتي تقرا، صعيبه ما بغيتيش تقرا من الاخر. سمعت بلي الدبلوم ديال اوكرانيا طايح وما يقدروش يخدموا به. ما تقدرش تخدم به كاع الدبلوم ديال اوكرانيا. واش من نيتكم؟ الناس جات قرات في اوكرانيا من 1980، راه كاين اللي ولا مليونير. تفرجوا لواحد الفيديو كنت درتو، الناس اللي كانوا قراو في 1980 و 1990 من بعد 40 عام ولا 30 عام عاودوا رجعوا لهنا اوكرانيا. شوفوا داكشي، الناس وصلوا لواحد النيفو هارد. واش كاين اج محدد؟ ما كاينش اج محدد. واش انت خدام شي اجونس؟ حنايا اجونس، انا ما خدامش في اجونس، حنايا بالذات اجونس، حنايا خدامين مع الجامعه ديريكت مع الجامعه، ما كاينش وسيط، ما كاين حتى شي حاجه. واش بغي نقدر نتسجل قبل ما ناخذ الباك؟ ما يمكنش، خص ضروري الباك دوكيمون مهم باش تسجل. بالنهار مثلا مشيت لقيت فين نقراو كلشي والسكن، حنا كنتكلفوا بكلشي من لانسكريبسيون حتى للسكن ديالك كنبقاو معاك. واش دبلوم ماستر مقبول في المغرب؟ راه اي دبلوم كتاخذ من اوكرانيا مقبول الا كان واخداه من الجامعه اللي معترف بهم. بالنسبه اللي ما عنده تحت في اوكرانيا شنو ندير؟ راني شرحت لكم، ما خاصش يكون عندك شي واحد هنا في اوكرانيا، راه حنا هما اللي عندنا في اوكرانيا، يعني حنايا هما الضمان. كتدفع لينا، كنبداوك الوراق، كنصيفطوا الانفيتاسيون، كنجمعوك الوراق، كتدفع الفيزا، كتقطع الفول، كتجي لهنا. كنهضروا على شي مشاكل على حسب التعامل مع الطلبه المغاربه، حيت فايت ماتوا شي 3 دراري. شوف العالم كامل كيموتوا فيه الناس. المغرب بداتو الا لاحظتوا مؤخرا فاس نط فيه الروينه، يعني الا جينا غنقولوا المغرب خايب كتنوض فيه الروينه. ما يمكنلكش تحكم على شي بلاد، راه مع مشتك مع مشباتك. الا كنتي انت كتعاشر مع الناس خايبين راه غيوقعوا لك اشياء خايبين، كنتي مع ناس زوينين راه ما عمرك تشوف حاجه الخايبه. انا باغ اكزومبل ما عمر وقعت لي شي حاجه الحمد لله. راه ما تبقاوش تحكموا على البلاد من حاجه وقعت. بصح الدبلوم في اوكرانيا ماشي معترف به، راني قلت لكم، راني جاوبتكم، الدبلوم معترف به. بحال كيخص يكون عندك في الكونط بونكير، هذا اللي غيضمنك. اوكرانيا ماشي بحال فرنسا خصك تبلوكي الفلوس في الكونط، اوكرانيا ما تبلوكيش الفلوس في الكونط. هذا اللي غيضمنك. مثلا نقولوا باك خاص غير يكون خدام كيتخلص كيدخلوا الفلوس ويخرجوا في الكونط، مينيموم يكون عندهم مليون في الكونط مينيموم. شنو هي لاجونس ديالكم؟ واش كاينه في كازا ولا في الرباط؟ لاجونس ديالنا كاينه في الرباط، وتفرج الفيديو اللي كاين في الديسكريبسيون وتفهم عليها كلشي. البخي ديال الفول بيان سور ما داخلش في ديك 2500 دولار اللي كتخلص، والبخي ديال الفول كيلعب على حسب البيريود اللي غادي تقطعوا فيها. انا اول مره جيت لاوكرانيا كنت قطعت فول ب 1600 درهم، وي 1600 درهم. ومؤخرا قطعت فول ب 5000 درهم، يعني ما غاديش يمكن تحكم على حسب البيريود وعلى حسب الفول، على حسب الكومباني اللي غتقطع فيها. واش بصح الدبلوم تاع اوكرانيا معترفش به عالميا؟ معترفش به اختي عالميا ومجريا وكوكبيا وحلزونيا وكل شيء. يعني الدبلوم ديال اوكرانيا معترف به. ودخلوا تفرجوا الفيديو. هاد السؤال راه تعاود شحال من مره وراكم نتوما غير سامعين ما عارفينش. مازال كاينه هذيك القضيه اللي كتخلص على الفيزا باش تخرج لك 100% باش تمشي. هاد الجواب، هاد السؤال ما قدرتش نجاوب عليه هنايا، يعني اللي باغي يعرف على هاد السؤال يصيفط لي ميساج. واش ممكن تجي تقرا في اوكرانيا وتوفر فلوس؟ كما قلت لك كنتي غادي تخدم شي خدمه يعني اللي كاينه هنا مطلوبه بزاف، مثلا سونتر دابيل ولا كوافور ولا شي حاجه، راه غادي توفر الفلوس. كي داير السط الحياه تما واش معيشه؟ واش كاين عنصريه؟ اوكرانيا ما عمرني شي نهار شفت شي حاجه العنصريه منه. هما الناس اللي عايشين بيس، ما يدخلك في حياتك، ما تدخلوا في حياته، ما عمرك غتلقى شي مشكل. واش اللغه كتسبب شي مشكل في الدراسه؟ يعني ضروري خاص تكون اوكرانيه. باش نوضح لكم واحد الحاجه، كاينين هنا المدن اللي كيفرض عليك تقرا بالاوكرانيه، مثلا لفوف، زاباروجي، شي جامعات في الدنيبرو،
انا ما كنديش لي ستوديون الاخر، ما كنديش لي ستوديون لهاد المدن. علاش؟ الروسيه لغه عالميه، مكلاسيه تقريبا شي خامسه ولا الرابعه ولا السادسه، المهم ما عقلتش. يعني الا قريتي بالروسيه راه كيكون عندك واحد لافونتاج. الروسيه راه شو شحال من بلد كيدوي باللغه الروسيه، راه تقريبا داك الاتحاد السوفيتي كامل كيدوي بالروسيه. الا قريتي بالاوكرانيه راه اوكرانيا صافي، الا خرجتي من الحدود ديال اوكرانيا ما عندها فين تنفعك. انا ما كنديرش لي ستودون اللي كيجيو معايا، ما كنديرهمش يقراو في المدن اللي كيقراو بالاوكرانيه، كنجيبهم كيديروا اللغه السنه التحضيريه بالروسيه وكيقراو بالروسيه، حيتاش في خاركوف ما كايناش الاوكرانيه، كاين غير الروسيه. واش يمكن لي ندفع واخا هادشي كاينه كورونا؟ الانسكريبسيون كاينه واخا كاينه كورونا. فين كاين المشكل هو ان المغرب خصو يفتح الحدود. يعني نقولوا باغ اكزومبل تقيدتي خديتي الفيزا، وصلنا للفول، المغرب ساد، ما يمكنلكش تجي، غتبقى لك الفيزا في يديك غادي تسالى. يعني ما حد المغرب ما فتحش ما غادي نقدو نديرو والو. كان هادو اخر سؤال، وهادو هما الاسئله اللي مهمين اللي حاولت نجاوب عليهم. عافاكم غير تفرجوا الفيديو اللي حاط على البروسيدور كيفاش كتقيد من اتا زد، حيت كاينين شي ناس كيجيو كيصيفطوا لي ديريكت ميساج: خويا ما فهمتش شنو هما لي دوكيمون اللي خاصني، شحال خصني نخلص هكذا، وهما مفرجش الفيديو. يعني تفرج الفيديو راه شرحت فيه كلشي ديك الساعات. لي زانفورماسيون اللي غادي يكونوا باغي تعرف ولا الاسئله ولا شي حاجه في الفيديو ما فهمتيهاش ديك الساعات نقد نشرح عليك، غادي تكون ديجا فاهم، وحتى الا قلت لك شي حاجه غتكون عارفه على من كندوي. هادو هما كانوا الاسئله كاملين. هادشي اللي خاصك دير باش تجي تقرا في اوكرانيا. كانوا عندكم شي تغلطات بزاف اللي ما عارفينش على اوكرانيا وشفتهم هنا عندكم في الاسئله. مثلا كيقول لك واش خصني شي واحد يكون هنا في اوكرانيا باش نجي؟ لا. واش الدبلوم معترف به؟ معترف به. لي زونيفرسيتي اللي معترف بهم في المغرب راه كاينه واحد لا ليست. الاثمنه ديال لي سبيسياليتي كيختلفوا من مدينه لاخرى. الاثمنه ديال لي سيتي كيختلفوا من جامعه لاخرى ومن القرب ديالو الجامعه. شنو اخر؟ لاني بريباراتوار كتختلف الثمن ديالها من جامعه لوحده اخرى على حساب واش معروفه، واش كبيره، واش صغيره، وفين كاينه. كان هذا هو الاخر ديال الفيديو. تهلاو في راسكم. اي واحد ما فهمش شي حاجه كنصحكم ما تجيوش تسولوني في الانستغرام، حيت الانستغرام كيكونوا فيه بزاف ديال الميساج وبزاف ديال لي رياكسيون ما كنقدش نشوفهم. اي واحد بغى يسولني على شي حاجه ديال اوكرانيا، النمره ديالي ها هي غنخليها لكم في الديسكريبسيون، صيفطوا لي الميساج.